السلام عليكم. السلام عليكم. ما تجيب لي علبة حلاوة حنية لو سمحت. يا نهار أبيض عليا وعلى اللي جاتني. ايه مين اللي حاطط الصورة دي يا عم؟ أنت لسه حاطط الصورة دي؟ ايه استغفر الله العظيم يا رب. ايه يا استاذ بقى الصوت؟ إيه الصورة دي يا عم؟ أنا بقالي 6 شهور ما باجيش المحل عندك عشان الراجل ده. يا عم ادعي له ربنا يفرجها عنه. ربنا انت يفرجها. عارف ان انا مجبور عليها، ابن صاحب المحل حاططها لي وانا ما اقدرش اقول ابن حاجه. صاحب المحل ايه يا عم؟ أنا ابن بتزاول صاحب لما المحل أشوفها. ده شوية جوه وشوية بره، محدش بيعرف يمسكه ده. طب ما انا هنعمل طب يا استاذ، ده انا راجل مفتري. مجبور عليها. محدش طيب. حتى في السجن محدش بيقدر يجي عليه. هو صاحب المحل حاططها عشان كل زبون يخش يشوفها يدعي له. ده ايه يا عم؟ ايه ده ايه يا عم؟ نعمل ايه؟ طبعا انت عارف ان انا ده راجل بلطجي ومفتري. مجبور عليا. هنعمل ايه تاني يا استاذ؟ جبنه مثلثات، علبه جبنه مثلثات. أبيض عليا وعلى اللي جنبي. بص بيبرق ازاي؟ يا عم هات لي علبه حلاوه بالله عليك. ده انا مره رحت الكافيتيريا بشرب قهوه بوم، لقيته قاعد ماسك صاحب القهوه بيقول له ادفع، وماسكه مش عارف اقول لك عمل فيه ايه. ربنا يهديه. هات يا عم قبل ما يطلع يا عم، ولا قبل ما يعمل اي حاجه، ده شويه جوه شويه بره. سلام السلام عليكم. عايز ايه تاني يا استاذ؟ ايه ده يا باشا؟ عايز اديك 20. عارف، ما تبص له وادعي له وخلاص. هتبص له وادعي له وخلاص، مش لازم يتكلم كتير. مش عارف انا الناس مالها. هو مش كان واقف يا باشا؟ ايه ده يا ابني؟ هو مش كان واقف الراجل ده؟ هو مين؟ كان واقف الحديد ده اتنى ازاي؟ ايوه ما هو واقف اهو. يا عم الحديد ما كانش ماتني كده. حديد اللي ماتني يا استاذ، ما الراجل واقف اهو. عبد يا عم خلينا امشي. حديد اللي ماتني يا استاذ. يا عم الحديد كان ماتني. الراجل واقف اهو. عايزك انت قلت لي ادينا نشوف. ب 20. لا اله الا الله. ايه يا استاذ بقى؟ الازاز ده مكسور يا عم ولا ايه؟ ازاز اللي مكسور. بتعمل ايه يا عم الراجل ده كان واقف شويه، الحديد ماتني شويه. ايه يا عم هو ايه؟ الازاز سليم قدامك اهو. ايه الحديد متني وازاز مكسور فيه يا استاذ؟ الحديد ده كان سليم. ما هو الراجل واقف اهو ورا الحديد، هو ما الحديد سليم. هو يا عم مشيني يا عم. كان سليم ده، كان الازاز كان سليم. الازاز ده الازاز اتكسر. سليم اهو يا استاذ. مشيني شوف بس خلاص. في يا استاذ مالك؟ انت جاي من الشغل تعبان ولا لا ايه؟ حول الله. انت الحكايه اللي الراجل جه حكايه ده اثرت عليك ولا ايه؟ يا عم راجل ايه ما انت تصدقش يا عم، ده راجل محترم يا عم. ماشي يا عم. ربنا يفك ده. في مالك شوف يا عم؟ حسابي كام يا باشا. انت بس هتلاقي جاي من طب الشغل. هو راح فين بقى؟ هو مين اللي انت راح؟ عرفني بقى، هو مش كان واقف هنا؟ ايه يا استاذ؟ في ما الراجل واقف اهو. يا عم كان واقف في الحديد ده دلوقتي. يا استاذ ما الراجل واقف اهو يا استاذ. في ايه؟ كان واقف هنا. ما هو واقف اهو. هو فين؟ انت هو شايفه؟ واقف اهو يا استاذ. انت شايفه؟ هو واقف اهو. انت مقتنع ان انت شايفه؟ انا شايفه واقف اهو. لا حول الله. انت انت مالك؟ مقتنع ان انت شايفه؟ هو انت مقتنع هو غير هنا؟ كده؟ هو انت شايف غير كده؟ حسابي كام يا راجل؟ ايه يا استاذ؟ في يا استاذ حسابي مالك؟ كام؟ شكلك جاي من الشغل تعبان ولا ايه؟ حول الله يا رب. ادي كده قصص بتأثر على الناس ولا ايه؟ ادي كده 35 وادي كده 15، يبقى ادي كده 50 50 50 وادي كده 15 يبقى 65 65 وادي كده 10 يبقى كده 75. كل شويه تبص لي ليه؟ في ايه يا عم؟ خرج امتى ده يا عم؟ في ايه يا عم؟ انت بتقرب ليه كده؟ في ايه يا استاذ؟ يا عم خرج امتى ده؟ مين اللي خرج انت ده؟ خرج امتى ده يا عم؟ يا عم في ايه يا عم؟ خد بس تعالى، خد. يا عم خرج امتى ده يا عم؟ يا عم بيقول لك بتسرق بتسرق. لا حقيقي مش حقيقي. يا عم بقول لك بتسرق الناس. دوت مش كل دوت حقيقي، وكل ده احنا مصورينه وكل ده. الناس دي كلها بتهزر معايا، خلي بالك.